هل سمعت إنه دواء بسيط تاخده الأم ممكن يشوه الجنين؟ لأنه أثناء الحمل الجنين بيكون حساس بشكل مخيف لأي مادة غريبة بتدخل لجسم الأم، وفي أول 3 شهور بالذات عم نحكي نحن هون عن مرحلة تكوين الجنين. يعني أي دواء غلط بيتاخذ ممكن تكون عاقبته تشوهات خلقية. حتى المسكنات والمضادات الحيوية العادية مو كلها آمنة، ففكري منيح قبل ما تاخذي أي دواء أثناء الحمل، واستشيري الطبيب دائما، لأنه حياة إنسان ممكن تتغير بسبب حبة واحدة بس.